صلوا على النبي محمد. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافي المشفى. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد واسلك يا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا ربي صل على محمد واسري القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد واكف الموادي واسرف وارضى. يا ربي صل على محمد نحل في حسنك المنى. يا ربي صل على محمد رب ارضعنا رضاك الأرفع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا
عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارك الذي بك يا مشفى خصنا وحدانا. ما آلك الأضار معدن سرك الأسمى فهم سبل النجاة إيمانا. وعلى صحابتك الكرام ومادذيك أسبه لولائه عدوانا والتابين لهم بصدق ما حدا هذه المودة أن يجل شجانا. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وضع والها النشوانا. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا بهم دعشوا وذهبرانا. فانتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتئن تسأل ربها الرضوانا. حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفى والإبر لاذانا. وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلي وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما دنا وقت البروج لأحمد عن إذني من ما شاء قد كان حملا بالأم الأمينة بطواب من لا أعلى الإله مكانا من والد المختار عبد الله ابن عبد المطلب رأى البرهانا. قد كان يأمر نور تاوجا وسرى إلى الابن المصون عيانا وهو بن هاشم الكريم شام بن عبد مناف بن قصي كانا. والد يدعى حكيما شانه قد اعتلى عزيز بذلك شانا. وفاد سوى المصطفى حتى درى في سلسلات وصوله أدنانا. فهناك كم علم برفعين سماعين كان للأب معوانا. وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النشوانا. وبيا أحاط اللطف من رب السماء أقصى اللذى واللمن والأهزانا. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرفا لقوانا.
بطول ما في بطنها فستبشرت ودنا المخاض فأطرعت رضوانا. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وسنة عرشي ومداد كلماتي وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقف ميلاد المشرف فيحانا وقبيل فجر أبرزت شمس الهدى وعلى اللبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 كاد الحسين، مرحبا مرحبا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولد الحبيب فخر حالا ساجدا لله من أنشانا وبرانا، ورعاية المولى تحيط بأحمد في كل حين باطنا وعيانا. قد أرضعت الأم ثم سويبة وحليمة من سعدها قد بانا. قد بشرت ثويبة سيدها أبا ذئب أعتقها فرحانا. لم ينس خالقنا له فرهته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا.
أن العذاب مخفف في كل اثنين لفرحته بمن وفانا. هذا مع الكفر فكيف بفرحة من ذي فؤاد امتلأ إيمانا. ورأت حليمة ما رأت من بركات محمد ما خيرا لذهانا. در له الثدي وقد كان ابنها يبيت يبكي مصغبا جيعانا. لكنه ليلة جاء الحبيب بات مغفور الرضا شبعانا. ودرت الناقة ألبانا وقد سمنت ويبتها فكان شانا. أنكره رفقتها وسلمت أشجار أهجار على مولانا. سبحان من أنطق أهجارا وأشجارا وهجرا تهيي المصطفى سبحانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.